خوتي خواتاتي السلام عليكم. اليوم جيت لكم بواحد الوصفه عجيبه واللي كونوا على يقين وانا متاكد من هذه القضيه انها غتنال الاعجاب ديالكم. قدمتها جوستومون حيت نالت اعجاب العديد من الاصدقاء ديالي والاقارب ديالي، واقترحت انني نقدمها ونبارطاجيها مع الجميع في يوتيوب. هذه الوصفه هي سي سوب دو فروي دو مير بلي شامبينيون، وكيف ما وعدتكم في التيتر ديال لا فيديو بانها غادي تكون واحد الوصفه اللي اقتصاديه جدا واللي ما غتفوتش 50 درهم، حيت كما كنعرفوا لي روسيت اللي كيكونوا ا باز دو فروي دو مير هما لي روسيت لي بلوز اونيروز اللي كيكونوا غاليين بزاف. وهاد الطريقه هي طريقه اقتصاديه جدا وغتخليكم تصاوبوا بزاف ديال لي روسيت من لي فروي دو مير. مثلا كاين البايلا، كاين مثلا بسطيله، كاين مثلا بيتزا ديال لي فروي دو مير. وهاد لاصوب اللي غنقدم لكم اليوم خليكم معايا. يلا بسم الله نبداو على بركه الله. اول انغريديون كيف ما تشوفوا معايا هو هاد لو كوكتيل ديال لي فروي دو مير. هاد لانغريديون هو كاينين بزاف ديال لي كاليتي، انا عزلت هاد الكاليتي هادي، ما كاينين بزاف ديال لي كاليتي في لي غروند سيرفاس في لي سوبر مارشي في الغيون سورجولي كيطراو الثمن ديال ما بين 20 حتى 40 درهم. انا عزلت هاد لا كاليتي دايره 35 درهم. ما كاين دي كاليتي اخرين كيكون فيهم كروفيت، كيكونوا فيهم لي مول، كيكون فيهم الكالامار، وكيكون فيهم لي بولب او الروطال، وكاين دي كاليتي اللي كيكون معاهم حتى السوريمي. انا كنعزل هاد الكاليتي هادي باش تقدروا ديروا اي كاليتي سا روفيان او ميم. ثاني انغريديون اللي مهم بزاف هو اللي غنبداو به الخدمه هو لا كريم او شامبينيون، شوربه ديال الفطائر. هذا انغريديون مهم بزاف او براتيك بزاف، وغتشوفوا معايا طريقه التحضير غادي يبان لكم اكثر. بيان سور شامبينيون، بغيتو تستعملوا هاد لا كاليتي، بغيتو دي شامبينيون اللي يكونوا اللي كيتباعوا عند مثلا دوك لي شامبينيون نوار وتعاودوا تقسموهم، تقدروا تعزلوا الشكل اللي بغيتو، ما كاين حتى شي مشكل. هادو لي نوي تقدروا تستعملوا يا اما لا فيرميسيل يا اما لي نوي. انا كنفضل لي نوي، داكشي علاش غادي نستعملهم 1 2 3 باكي ازولاك. بيان سور غنحتاجو الربيع، شويه د الزعتر، ملحه، كمون والبزار. يلا دابا غادي نبداو التحضير. هاد لاصوب كتصاوب بالماء بارد، كتخلط بالماء بارد وعاد باش كدار على عافيه مهيله. اذا كنخلطوها مع الماء بارد بيان سور كيف ما كتشوفوا معايا. واش كتخلط مزيان عاد كنشعلوا عليها بعافيه مهيله، حيت هاد لاصوب كيكون فيها لي زاميدون و طروفه ديال الشامبينيون، يعني ما خاصهاش عافيه تكون مجهده بزاف باش ما يتحرقش، باش هذاك الدقيق اللي كيكون فيها ما يتحرقش وما يتجمعش. و اون ميم طون حاجه مهمه بزاف هو انكم تبقاو تخلطوا اون ميم طون واحد 2 ولا 3 مينوت حتى كتعقد. المهم هو انك تبقى تحرك في هاد لاصوب. اذا بعد ما كنخلطوا كما قلت لكم لاصوب او شامبينيون ديالنا او فور يا ماجور، غادي نضيفوا ليها هاد الكوكتيل ديال لي فروي دو مير. كما كتشوفوا سي دي سورجولي ولكن ثقوا بيا كيجي رائع جدا. المهم غادي نضيفوه وخليكم معايا، نرجع لكم تو دو سويت. اذا هنا كنضيفوا، علاش غنديروه دابا؟ حيتاش سي دي سورجولي خصو يذوب مع لاصوب، يعني من الاحسن نبداو به. وغنكملوا الميلونج ديالنا
نبقاو ميلونجي او فور او ميزور. سي تري امبورطون ان تبقاو تخلطوا حيتاش باش لا سوب غادي اون ميم طون كتعقد و باش ما تجمعش، باش ما تحرقش ليكم. هنا غادي نضيفو شويه الربيع، شويه الزعتر. الزعتر من الاحسن ما كنفضل نحكو مزيان باش يعطي داك البنه ديالو. نديرو بيان سور لو سيل، لو بوافر، ونكملو التحراك ديالنا. واخر ايطاب هي فاش غادي نضيفو لي شامبينيون ديالنا و ان دومي، ولا اللي كيفضل الفيرميسيل لا فيرميسيل، غير هو واحد النقطه على حساب لا فيرميسيل. من الاحسن ديروها بيان سور في الماء وتقطعوها باش تجي لذيذه في الاكل وباش تجي مع لاصو. وقت باش نزيدو الشامبينيون بعد ما سقطرناه وغسلناه، انا بيان سور كنفضل نديرو بحال هكا او مورسو، تقدروا تقطعوه و اون توكا على حساب الشامبينيون اللي نتوما استعملتو. كنضيفوه بهاد الطريقه. كنضيفو ان دومي، هذا هو الوقت باش تضيفوها. من بعد ملي كتبدا تشد، ملي كتبدا تعقاد لاصوب، كتضيفوا لها الان دومي ولا الفيرميسيل، لان دابا غتقربات طيب، قربات تسالي الوصفه ديالنا. كتخليوها حتى لاخر دقيقه. خليكم معايا نرجعوا دابا. اذا كنكملوا عمليه التخلاط. ابارتيغ دو مومون انكم كديروا لي نوي ولا الفيرميسيل، كتخلطوا واحد 4 ولا 5 مينوت بحال ما هكا، ومن بعد غادي ندوزو للبريزونطاسيون. صافي دابا بعد 4 دقائق ديال التحراك بدات كتغلي، دونك دابا حان الوقت باش نطفيو على لاصوب ديالنا. تقدروا ديروا اضافه هو ان تزيدوا. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال لاصوب ديالنا. تقدروا تضيفوا عليها مثلا فروماج من الفوق كغارنيتور. ها هي وكتكون عامره بلي فخوي دماغ كما كتشوفوا معايا هانتوما. ودوك لي نو ما كيجيوش تري زيبي في لاصوب، دونك كتجي هائله. المهم هانتوما جربوها في الدار، وراه كيف ما كتشوفوا معايا المكونات بسيطه، ماشي شي مكونات اللي هي تري كومبليكي وغاليه بزاف. جربوها واعطيوني الراي ديالكم في لي كومونتير. بالصحه والراحه وفرصه اخرى ان شاء الله.